اهلا وسهلا بمشاهدينا ومستمعينا واحباء اذاعه اوكسجين اف ام. اليوم حاضرين في معرض بنزرت للكتاب في دورته 22، وحاضرين بالتحديد في تقديم الكتاب الجديد والاصدار الجديد للكاتبه المحاميه والاستاذه دنيا الحبيب، علها تتبسم الحياه. مرحبا بك دنيا. مرحبا امينه، مرحبا كامل مستمعين اوكسجين اف ام. اي فعلا اليوم هو حفل تقديم مجموعتي القصصيه البكر بعنوان علها تتبسم الحياه، صادره عن دار سحر للنشر. نعم، وشنو احكينا على اليوم هذايا ولا على التقديم، كيفاش باش تصير الامور؟ هو باش يقدمها الاستاذ منصور الغارسلي، مشكور. قبل في وقت قياسي انه وصل انه يقراها ويقدمها لي، وتوا كنت نحكي معاه قلبي دق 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 دق. وهذا هو، نستناو اراء اللي يقراو. لما حاله وصلت لي شويه اراء، فرحانه بهم وخايفه منهم، خاطر بالحق مرة هذه مسؤوليه تحسها. ولا ديوان هكا تحسوا حلمه لعبه، توا حسيت شويه هكا مسؤوليه. وللي مازالوا ما قراوش الكتاب، شنو تنجم تقول لهم انت بوغ لي زانفيتي ا لو لير؟ والله فيهم برشا حاجات هي تضحك، فما حاجات توجع صحيح، اختار اللي يقراوها توا غزروا للوجع، اما فما حاجات تضحك. وهو سورتو انا نحب ديما المعيش الواقع شنو اللي فيه القضايا، نحب نتعامل مع القضايا اللي في الواقع. هيك هو، نحب المشاكل نتاع الواقع، كسوا المراه ولا الرجل ولا الوطن، فهمت؟ البطاله، الهجره غير الشرعيه، هذا كله حاولت هكا بصفات برقيه اني نتعرض لهم في المجموعه القصصيه. فما اقصوصه من الاقصوصات والمجموعه القصصيه هذه الاقرب لقلبك؟ فما هي الكود فودغ نتاعي الحق كي كتبتها، هي علها تتبسم الحياه، اللي خديت منها صوحيت منها العنوان نتاع المجموعه. سينون فما دي باساج هكا اثروا فيا، يعني قراب لي برشا. باش يجي نهار وانا متاكده، لما حال مش نقول على مسؤوليتي، خاطر نقول انا اللي نقراوه هو اللي قريناه واللي قريته لحد الان، كانك انت تحكي باسمنا الكل، بمعنى انه الدنيا الانسانه تحكي في الكتاب والانسانيه تجمعنا جميعا ظهر لي. فالاهداء اول ما يخطف القارئ يعني هو يمثل الاقصوصه ولا لا، يمثل المجموعه القصصيه ولا لا؟ هو اكيد هو اللي باش يقرا الاهداء. اختار انا بصراحه كتبت مجموعه من الاهداءات وفسختها وقطعتها وكتبته او بلوريال الاهداء هيك، ومن بعد لا رجعت صرفته في السنجولي، قلت كل واحد والتجربه نتاعو في الحياه. مي سينون هي تجربه انسانيه تجمعنا الكل، هي مشاكل الانسانيه، هذا واقع الانسانيه صحيح، هو ما يجمعنا هذه الرقعه من الوطن، لكن كيف ما قلت انت الانسانيه اشمل وهي تجمعنا الكل. تقولوا لنا الاهداء ولا خليه سوربريز؟ خليه سوربريز. دونك ان شاء الله موفقه دنيا، واحنا ندعوكم يعني وكل المتابعين على صفحتنا انه تقراوا كتاب علها تتبسم الحياه، سينو احنا باش نمشيو نحضروا التقديم، ان شاء الله موفقه يا رب. شكرا، نعيشكم على التغطيه، وان شاء الله نستنى الغطوغ نتاعكم في القراءه، في انتظار الاصدار الثالث ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ان شاء الله. شكرا لكم. احنا متواصلين معاكم في نقل الاجواء نتاع معرض بنزرت للكتاب، خليكم معنا.